السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم غادي نشارك معكم جوج ديال الوصفات. الوصفه الاولى وهي عباره عن لي مادلين، كيجيو زوينين كيجيو خفاف، كنتمنى انكم تجربوهم هكا، نصايبوهم الوليدات يديوهم المدرسه او نشربوا بهم اتاي في العشيه، ساهلين واقتصاديين. وغادي نشارك معكم الوصفه الثانيه وهي عباره عن كيش او طارت ديال كريم باتيسير والتفاح، كتجي لذيذه في المذاق وكتجي مقرمشه. لي بات ديالها كتجي مقرمشه وكتجي زوينه، كنتمنى انكم تجربوها. ساهلين، وصفات اقتصاديين وهكا كيتحضروا بسرعه. كنتمنى هاد جوج وصفات هادو يعجبوكم. الا اول مره كتشوفوا القناه ما تنساوش تشتركوا فيها وتضغطوا على جرس الجرس الى عجبكم المحتوى القناه، وديروا لايك للفيديو الى عجبكم الفيديو ديال اليوم. دابا غادي نمشيو باش نشوفوا المكونات اللي غادي نحتاجو لهاد الوصفات هادو. اول حاجه غادي نبداو بها وهي المادلين. غادي نحتاجو واحد جوج ديال البيضات، غادي نحتاجو جوج ديال الخمارات، كيس ديال الفاني وشويه ديال الملحه. غادي نحتاج هنايا السكر سنيده، غادي نعبروه بالحك ديال الياغورت. غادي نحتاج واحد الياغورت بنكهه الفاني. غادي نحتاج الدقيق حسب الخليط، والزيت حتى هو غادي نعبروه بالحك ديال الياغورت. يعني الزيت والسكر سنيده غادي نعبروهم بالياغورت والدقيق. دابا غادي ناخذوا الخلاط. يمكن لكم تخلطوا بالطراب اليدوي، كيبقى لكم اختيار. انا غادي نخلط هنايا، كنضيفوا البيض، كنضيفوا سنيده، كنضيفوا الفاني، وكنضيفوا الياغورت، وكنضيفوا الزيت. يعني هاد المكونات كلهم كنضيفوهم هكا، كنطحنوهم كاملين. وغادي من بعد نضيفوا الخميره ونضيفوا الدقيق. بالنسبه للدقيق، هنايا خدات ليا جوج كيسان ونص ديال الدقيق بالكاس ديال الياغورت. صافي هنايا غادي نشكلهم في الليمون ديال المادلين كما كتشوفوا. يعني ما نعمروش الكويرطات حتى للفوق باش هكا ما كتفرطش لينا المادلين ديالنا. الا عمرناهم حتى الفوق حيت مازال غادي تطلع مع الخميره، غادي تفيض لكم وغادي تجي مشته. يعني ديروا غير هكا النص وخليو هكا الباقي خاوي باش هكا مني كتسد تطلع في الفرنان كتجي هي هذيك. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه هذه حتى غادي نكمل الخليط كامل وندخل الفران مشعل على 180 درجه. غادي نشعل عليها من التحت حتى غادي تطلع وتتحمر لينا، ونشعلوا عليها من الفوق تحمر ونخرجوهم. وهذا هو الشكل ديال لي مادلين، كيجيو على هذا الشكل هذا. يمكن لكم تزينوهم، يمكن لكم انكم تخليوهم غير عاديين، كيبقى لكم اختيار. ودابا غادي نمشيو باش نوجدوا الكيش او الطارت ديال الكريم باتيسير والتفاح اللي كتجي غزاله في المذاق ورائعه. غادي نحتاجوا ليها البنات هنايا. بالنسبه للباط غادي نحتاجوا هنايا الدقيق 250 غرام ديال الدقيق، عندي هنايا بيضه، عندي هنايا كاس ديال سكر كلاصي، وعندي الزبده. يعني بالنسبه للسكر كلاصي ما غاديش ندير هذاك الكاس كامل
حيت مازال غادي ندير كريم باتيسيير ومازال غادي نزين هكا بشويه ديال السكر كلاصي من الفوق باش هكا ما تجيش حلوه بزاف. يعني هذاك الكاس راه ما غنديروش كله كما كتشوفوا، هكا خاصنا نغربلو السكر كلاصي باش ما كيبقاوش هذوك الحبيبات. ضروري اننا نغربلوه، والدقيق حتى هو راه مغربل. يعني تقريبا الدقيق عندي 250 غرام، عندي هنايا 125 غرام ديال الزبده تكون بارده البنات. صافي غادي نبدا ندير بالاصابع ديالي هكا الزبده مع الدقيق حتى كتولي مرمله لينا. يعني ما نعجنوش، ما ندوش بحال كنعجنو، يعني نخدمو غير بالاصابع ديالنا حنا كنرملو في هذيك الزبده مع الدقيق حتى كتولي مرمله، ومن بعد كنجمعو بالبيضه. كما كتشوفوا انا هنايا راني جمعت غير البيضه. الا ما تجمعش لكم بالبيضه غادي نزيدوا واحد شويه ديال الماء، معلقه هكا ديال الماء باش كتجمع لكم. انا هنا جمعتها غير بالبيضه. صافي تجمعت ليا، يعني كيبقى على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي كيكون كيشرب، كاين اللي ما كيشربش. صافي غادي ندخلوها الثلاجه وغادي نمشيو نحضروا الكريم باتيسير من بعد نرجعوا. صافي كما كتشوفوا البنات، من بعد ما حضرت كريم باتيسير اللي هو معروف كيفاش كنحضروا، ان كنديروا الحليب وكنديروا الكريم باتيسير. عندي هنايا نص لتر ديال الحليب، 3 المعالق كبار ديال الكريم باتيسير، وسكر سنيده تقريبا 2 معالق ديال السكر سنيده، وعندي تفاح شرائح. هنايا سرحت العجين، شكلتها في هذاك المول، وهنايا غادي ندير الكريم باتيسير غادي نسرحها على العجين، وغادي نبدا نستف التفاح يعني الشكل اللي بغيتو. انا درت على شكل ورده. صافي وكندخلوها الفران اللي كيكون هكا سخون من قبل، كنشعلو عليها من التحت حتى كتحمر لينا مزيان من التحت ومن الجوانب، وكنشعلو عليها من الفوق غير كيتحمر واحد شويه. صافي وكنطفيو عليها لانه عندنا الكريم باتيسير اللي هو طايب، التفاح يعني راه دغيا كيطيب، غادي تحمر لينا غير من الجوانب ومن الفوق شي شويه ونطفيو عليها. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاطاغ ديالنا. كتجي على الشكل هذا، كتجي مقرمشه البنات، كتجي لذيذه هكا. زينتها غير بشويه ديال السكر كلاصي من الفوق، وكما كتشوفوا كتجي محمره من الجناب، يعني خاصها تحمر لينا من الجناب ومن التحت ما تبقاش بيضاء. كتشوفوا الشكل ديالها كيجي زوين، كتجي رائعه البنات. كنتمنى انكم تجربوها، يعني سهله في التحضير، ما فيهاش مكونات اللي هما بزاف، اقتصاديه. تقريبا هنايا عندي 2 تفاحات باش هكا شكلت هاد الوريده هذه ب2 ديال التفاحات. يعني سهله واقتصاديه وكتحضر في اسرع وقت. بالنسبه للمادلين كيجيو على هذا الشكل هذا، انا زينتهم هكا بالشوكولا. كما كتعرفوا الوليدات كيبغيو الشوكولا، يمكن لكم تخليوهم هكا عاديين، يعني كيبقى لكم اختيار التزيين ديالهم. هكا كيجيو زوينين. كنتمنى انكم تجربوا هاد 2 ديال الوصفات ساهلين اقتصاديين. الا عجبكم الفيديو البنات ديال اليوم ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتخليوا لي واحد التعليق اللي هو محفز. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وصفات جداد. خليتكم على خير وبالصحه والراحه.